يعني معقولة الحكاية كلها المستبد المحلي اللي بيحكمنا ومفيش سبب تاني خارجي للوضع الاسود اللي احنا فيه ده؟ فين التدخل الخارجي؟ هل فعلا في عدل في العالم اقتصاديا وسياسيا وثقافيا؟ الحلقة دي هتكون مختلفة شوية وهنتكلم فيها عن أفكارنا وأحلامنا في الموسم الثاني، وإحنا ناويين نتكلم عن إيه. وبعد الحلقة دي هنطلع أجازة مفتوحة عشان نشوف إيه اللي حصل في الموسم الأول ونشوف لو في أمل نكمل يعني ولا لا. والله لو قدرنا نكمل برنامجنا وعملنا موسم تاني أديكوا هتكونوا عارفين الخطة اللي إحنا ماشيين عليها. على فكرة في الحلقة دي هقول أسماء ناس وكتب كتير، وده والله مش الاستعراض، إحنا هنحط المصادر دي كلها في التعليقات عشان يعني لو ما عملناش موسم تاني انت تعرف تقرا لمين وتشوف فيديوهات لمين. وعشان كده الحلقة دي هتكون طويلة شوية ومركزة، فمعلش استحملونا. ونصيحتي اتفرجوا على الحلقة دي على مرتين لأنها هتكون حوالي 50 دقيقة، وهنحاول نبسط كل حاجة من غير ما نقول كلام زي معضلات وتداعيات التركيبة البنيوية فيما بعد الحداثة. مدخلنا للموسم الثاني هو ان مفيش سياسي طيب والسياسي شرير، وان مش لازم نربط الشر بالايديولوجية او المنظومة. والخطأ الشائع اللي بيقولك ان لو بس قضينا عن النيوليبرالية او الاسلاميين او الاشتراكيين او اي حاجة من دي الحياة هتتحسن على طول، او لو كان عندنا ديمقراطية خلاص الشر هيختفي. لا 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 حضرتك، مفيش اي منظومة او ايديولوجي او افكار هتمنع وجود سياسيين فاسدين او اشرار. بمعنى النظام الافضل هو اللي لو جالك مجموع او حاكم فاسد او ديكتاتور او ظالم ومفتري، النظام الأحسن هو اللي بيحد من قدرته على قتل وظلم الناس. وبالتالي ما ينفعش تبني نظام على حسن النوايا والإيمان في الناس اللي معاهم السلطة. فخلونا نبدأ بقى. من أقوى القيم اللي بيقدمها لنا النموذج الديمقراطي الليبرالي الاشتراكي هو فكرة الانتخابات كمصدر أساسي لإعطاء الشرعية، وإن محدش مسموح له يمارس السلطة عليك إلا لو أنت شاركت في انتخابه، ومفيش الكلام بتاع ابن الملك بيحكم ويعمل اللي هو عايزه. وبالتالي الحاكم ومن حوله بيخافوا على مصالح عموم الناس، مش حبا فيهم، لا، عشان الناس هم مصدر السلطة. وبالتالي حتى السياسي الشرير مش هيعرف يعمل اي حاجة نفسه فيها ضد عموم الشعب والا هيتشال من مكانه. الكلام ده عظيم، بس في نفس ذات الفكرة دي كيف يحق لحاكم دولة ما انه يمارس سلطته على بلد تاني غلبان؟ لانه لو عمل فيهم مصايب الشعب الغلبان ده بقى بتاع الدولة التانية ملوش القدرة على سحب السلطة منه. وبالتالي لو الحاكم منتخب ديمقراطيا في بلد ديمقراطي ده ملوش أي علاقة أو حد لما سيفعله هذا الحاكم خارج حدود بلده. الرئيس الأمريكي مثلا لا يستطيع قتل أو إيذاء مواطن في بلده كده يعني زي ما يحب، لأن عموم الناس في إيديهم سلطة انتخابه إلى حد ما، وفي فصل بين السلطات وهكذا، لكنه يستطيع أن يفعل ما يشاء في أي بلد آخر لو موازين القوة تسمح. وبالتالي الحكاية بقت موازين قوة ومزاج الحاكم وقدرته، فهنا في مشكلة في قلب النظام نفسه. لكن ما فيش أي حاجة غير حسن النية وتوازن القوة خارج حدود البلد. وإن أردت مثال فعندي لك 1000. كفاية ننظر بس للي حصل في العراق. هيرجع هنا حد يقول لي ما هو التاريخ طول عمره كده، هقول لك أيوة فعلا في الغالب كده، بس احنا بنتطور وبندور على نظام احسن. انا مش بقول لك زمان وايام زمان ودول وحشين وخلاص، لا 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 لا، احنا بندور على نموذج افضل لينا كلنا كبشر ونراكم على تجاربنا كبشر. وهيرجع حد يقول لي طب ما هو الامم المتحدة موجودة وليها دور. هرجع اقول له ارجع للشغل بتاع الامريكي جوزيف شوارتزبرغ
ومقترحاته عن جعل الأمم المتحدة أكثر ديمقراطية، لأن ببساطة موضوع العضوية الدائمة ده والفيتو ملوش أي علاقة بالديمقراطية. لأن مين اللي قال إن اللي انتصر في حرب من 70 سنة له الحق يرفض أي قرار دلوقتي؟ بل إننا ممكن إحنا نقول بناء على الفكرة اللي في قلب النموذج الغربي عن الشرعية اللي هي الانتخابات، في هنا مشكلة في شرعية قرارات مجلس الأمن حتى وهو بيطلع قراراته ما عندوش قوة ولا جيش على الأرض، لأنها ممارسة سلطة سياسية على حد أنت ما انتخبتوش، وبتدي طرف سلطة أكبر بدون أي وجه حق، والمدة غير محدودة. وبقى عد معايا كام فيتو طلع، وكله بدافع الخير والسلام والحب، وده قيمة عظيمة. بس مفيش نظام بيقوم على النوايا الحسنة. والله الواحد بيحلم في الموسم الثاني ان هو يشرح ان النجاح اللي حاصل لكل مؤسسات الأمم المتحدة في الأنشطة الثقافية والإنسانية ده يثبت الفكرة ان طول ما الحكاية معتمدة على النوايا الحسنة والعطف والإحسان ففي نجاح. أما لما الموضوع فيه سلطة والسياسة فالعدل غير إلزامي والحق حسب توازنات القوة. مش بس كده، لو انت شايف ان اللي بيحصل للشعب السوري المسكين ده شيء جديد يبقى انت ما تتفرجش على الاخبار طول عمرك، لان الفرق بس اننا بنعمل ارقام قياسية جديدة للأسف. لكن في العالم اللي احنا عايشين فيه ده ما بنطلعش من مجزرة وتهجير الا ونخش في واحدة تانية. ولا تحب اعدلك المذابح في بقاع الارض ورا بعضها؟ وسوريا للأسف لن تكون الأخيرة، لأن الفكرة في السيستم نفسه، دي المنظومة نفسها. الفكرة إن لا حدود لما يمارسه الحاكم خارج حدود بلده. والعلاقات الدولية وكل منظريها بيتكلموا عن مفهوم توازنات القوة وبس، ويقول لك أي حاجة تانية دي أحلام. وهو ده هيكون مدخلنا لنقد النظام ده. يا أستاذ، اللي بيحصل فينا ده مش مجرد حاكم أوروبي أو أمريكي وحش، ولا حاكم أجنبي بيكره بلد ما، ولا لوبي، ولا صراع على الموارد. لا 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 لا، دي حاجة أكبر من كده وبتتكرر على طول، وشكلها كده البنية بتاعة النظام ده فيها حاجة ناقصة، وده بنحلم نتكلم عنه في الموسم الثاني. من أول القيم اللي بيقدمها لنا النموذج الديمقراطي الليبرالي الاشتراكي هي فكرة استقلال القضاء والفصل بين السلطات وقدرتك على محاكمة أي حد، ولكن ده بس موجود جوه حدود الدولة وبين مواطني نفس الدولة. بس لو هنفتح الحكاية إن أي إنسان يقدر يحاكم أي إنسان، فده في تعارض مع فكرة سيادة الدولة القومية على أراضيها. فالنتيجة إن حسب موازين القوة في بعض الأشخاص في العالم ما تعرفش تحاكمهم مهما عملوا، وفي بعض الأشخاص في العالم بيتحكموا بسهولة. ومحكمة العدل الدولية والحاجات اللي زي كده اللي فعلا مرحلة نحو تطورنا كبشر للأسف متحددة قدراتها، وتدخل السياسة وتوازنات القوى الدولية مؤثر على مجهودات اللي بتتعمل فيها. بالبلدي كده، تعرف تحاكم أي أمريكي شارك أو خطط في الحرب في العراق؟ طيب هنعرف نحاكم حكامنا العرب اللي قتلوا شعوبنا؟ لا، الحكاية توازنات قوة واستثناءات. وحتى البشير في السودان هو مطلوب عشان توازنات القوة، وما حصلوش أي حاجة برضو عشان توازنات القوة. فمفهوم العدل المعتمد على قانون واضح بين مواطني الدولة موجود ومتحقق في النموذج الديمقراطي الليبرالي الاشتراكي بتاع الدولة القومية، لكن العدل بين البشر أصبح انتقائي وسقط على حدود الدولة القومية. من أقوى القيم اللي بيقدمها لنا النموذج الديمقراطي الليبرالي الاشتراكي هي فكرة حجاب الجهل بتاعة الأمريكي جون رولز، وإن أي حاجة أنت اتولدت لقيتها ما ينفعش تديك أي حق أكتر أو أقل، وده شيء عظيم. وكمان فكرة جون رولز عن تساوي الفرص شيء عظيم برضو. فكرة المساواة بين البشر اللي أنا وأنت واخدينها دلوقتي من المسلمات،
وان البشر سواسية. ده على فكرة شيء جديد شوية، يعني حضرتك البشر عمرهم ما كانوا كده، ولا بيتولدوا زي بعض ولا بيعيشوا زي بعض ولا بيموتوا زي بعض. ده وعي جمعي جديد بين البشر. طول عمرهم البشر مختلفين، وكان متشرع لها قوانين من ايام حمورابي. الناس طبقات وفئات، والمساواة كانت موجودة لفترات محدودة، وحتى لما بعض الأديان أكدت على كده الحكام والمنظومات السياسية ما طبقوهاش يعني على طول الخط. ومن قرنين فاتوا كان الكلام منتشر يعني إن الشخص الأبيض أرقى. لكن يعني من أفضل منجزات السياسة عندهم في الوقت الحالي من زمان داخل الدولة القومية الحديثة إن هي المساواة، مهما كان فيها مشاكل، بس فكرة المساواة وتكافؤ الفرص. بس ايه رأيك في فكرة الجنسية اللي كلنا بنكتسبها بالولادة؟ في مشكلة هنا. بتعبير سايمون كاني، محدودية فكر جون راول بالحدود. فين العدالة هنا؟ أبسطها لك. لو ست سويدية ولدت طفل في نيجيريا، الأطفال النيجيريين اللي اتولدوا في نفس المستشفى ملهمش نفس الحقوق والفرص والمزايا زي الطفل السويدي اللي اتولد على السرير جنبهم. وده بتعبير الصربي برانكو ميلانوفيتش العلاوة بتاعت الجنسية اللي ممكن توصل لأكتر من 90 ضعف لو انت اتولدت في بلد تاني، اللي هي الحاجات الناس في بلدنا يعني بيعملوها كنكت، ويجيب لك طفل مكشر مصري او اردني او مغربي او يمني او عراقي ويكتب تحتيها يعني كنكتة الطفل بتاعنا لما ما عرف هو اتولد في انهي بلد. القيمة العظيمة بتاعت المساواة وتكافؤ الفرص في نموذج الدولة القومية الديمقراطية الليبرالية الاشتراكية متحقق بصورة أفضل بكتير من عصور سابقة، لكنه بيسقط على الحدود المخترعة. وبالتالي الواحد بيحلم في الموسم الثاني نتكلم عن مفهوم الجنسية وأصلها ودرجاتها ومعاناتها ومعناها ومستقبلها وعلاقتها بالعدالة وتعريف الانتماء. أصل البشر مش فرصهم واحدة، فازاي تطلب منهم نتيجة واحد؟ من أقوى القيم اللي بيقدمها لنا النموذج الديمقراطي الليبرالي الاشتراكي هو الاهتمام بالفقير ودعمه ضد تقلبات السوق، زي ما شفنا في فكر جون راولز، والعدالة الاجتماعية، وكمان إن مفيش حاجة اسمها تجارة حرة على طول. لا، الدولة هتتدخل عشان أفقر الناس. طب إيه رأيك بقى في الفقير في زمن العولمة؟ ايه رأيك في الدول اللي بتدعم مزارعيها عشان يخلوا زراعة محصول ما أرخص من سعره الحقيقي، وينتج عن كده إن المزارعين الفقراء في بلد تانية يبطلوا يزرعوا المحصول ده أصلا ويتفقروا أكتر ما هم فقراء؟ حضرتك لو تدخل الدولة في السوق بيحمي المواطن الأفقر، طب في السوق العالمي إيه النظام؟ دي معضلة العولمة بتعبير التركي داني رودريك. لو هتكلمني عن السوق الحر والتجارة الحرة بين الدول ودعمها، لازم نتكلم عن العدالة هنا، لأن الحكاية اتفاقيات ثنائية وموازين قوة ملهاش علاقة بالعدالة. فأنا من حقي أتكلم عن أطر أكثر عدلا لكل البشر، وزي ما بيقول الكوري هاجون تشانغ، مفيش سوق حر، لا، ده في سوق حر في الأطر اللي اتفقنا عليها وفرضناها على التجارة. لأن يعني من كام قرن كده كانت تجارة العبيد شيء ماشي بالعرض والطلب، واللي بيعترض عليه يقولوا له ما تتدخلش في السوق الحر. فالموضوع كله حرية تجارة بس في الأطر اللي نتفق عليها. وبالتالي بنحلم في الموسم الثاني نتكلم عن العدالة في التجارة الدولية، لأن مهما انت بذلت مجهود يعني عشان تنوم اقتصادك، في جانب من بره ما بيخلكش تنجح. من أقوى القيم اللي بيقدمها لنا النموذج الديمقراطي الليبرالي الاشتراكي هو الاهتمام بالفقراء، لأن هم مش مجرد ناس عايشين معانا، لا، ده الدولة ملزمة بتحسين حياتهم، لأن هم مش شرط يكونوا السبب في فقرهم، وده شيء جميل. ولكن ايه رأيك في الفقراء في العالم؟ اكيد مش محتاج اكلمك عن تجارة العبيد والاستعمار والاحتلال
وتأثيره على الفقراء، وإزاي إن ده ساهم في إفقارهم ومعاناة جزء كبير من الفقراء في العالم، وإن الفقر الحالي حتى في بلداننا الجميلة في جزء كبير من صنع البشر. احنا في الموسم الثاني بنحلم نتكلم عن المسؤولية بتاعة الفقر، وكمان ازاي نقضي على الفقر في العالم كله. وهنا الواحد ناوي يتعرض لمدرسة بتاعة الامريكي جيفري ساكس وفكرة اديهم معونات اكتر، وكمان المدرسة التانية بتاعة الامريكي استرلي ومعضلة الرجل الابيض يعني، وفكرة ان المعونات بشكلها الحالي دي مؤذية اكتر ما هي مفيدة، واحنا السبب اصلا في اللي هم فيه. وكمان في مدرسة تالتة بتاعة الهندي بانرجي والفرنسية استر دوفلو اللي هي التجربة بس اللي تحكم نعمل ايه، والمدرسة الرابعة بتاعت افتح التجارة والشغل بتاع الانجليزي بول كويلر. طبعا واحد هنا هيجي يقول لي يا عم مش نساعد نفسنا الاول وبعدين نشوف الفقراء في العالم، يعني على اساس ان انت غني يعني، بس ماشي. الشخص ده لازم نشرح له ان العدل في العالم ده مهم، وناويين نستخدم هنا الشغل بتاع الالماني ماثيو ثريس، عشان سواء ان احنا بنتشارك في الارض حضرتك فبالتالي لازم يكون في عدل مشترك، او لان البنية في العالم حاليا اكبر من مفهوم الدولة في الاقتصاد والثقافة وهكذا، وبالتالي تدخلنا اللي حصل ده لازم له عدل كقيمة. وكمان الكلام ده هيكون موجه للي عندنا وقاعدين يقول لك سيادة العالم وهنقود العالم وكده يعني، وهم ما عندهمش اي حلول لمشاكله، لان الحكاية زي ما ناويين نشوف مش مجرد معونات اكتر، ولا مجرد محاربة استغلال الشركات العملاقة للعمالة الرخيصة في كمبوديا والصين وبنجلاديش وفيتنام وبلداننا الجميلة جاية في السكة، ومش موضوع ان الاغنياء يدوا الفقراء وشغل الشحاتة ده. الحكاية اكبر من كده، في شغل عظيم معمول عندهم بس تطوعي ومن غير غطاء سياسي. بالبلدي كده ايه اللي يجبر اي سياسي عندهم او عندنا يحارب الفقر بجد؟ وبالتالي الواحد بيحلم في الموسم الثاني ناخد موضوع الفقر او بالتحديد الافقار ونشوف اسبابه وحلوله، وناخده كمدخل لمفهوم أن يكون للبشر حقوق سياسية متساوية بغض النظر عن عرق أو دين أو لون أو جنسية، وحط مليون خط تحت كلمة حقوق سياسية دي. طبعا يعني بعد كده هنعدي على الأفكار بتاعت الإنجليزي سايمون هولت، وإن الناس تشارك في انتخابات الدول التانية والحزب العالمي وهكذا. من أقوى القيم اللي بيقدمها لنا النموذج الديمقراطي الليبرالي الاشتراكي هو تحديد سلطات الحاكم. ده شيء عظيم بالمقارنة بعصور قبل كده لما كان الحاكم يعمل اللي نفسه فيه يعني، لكن مفيش في النظام الحالي في أجمل صوره أي كلام ملزم للحاكم خارج حدود الدولة القومية، وبالتحديد خارج مجموعة الناس اللي بيشاركوا في انتخاب الحاكم. يعني أنا وإنت شفنا حكام كتير ديمقراطيين يروح يشعل حرب في بلد تانية عشان يكسب أصوات الانتخابات في بلده. ساعات أمريكا قبل الانتخابات، إسرائيل قبل الانتخابات وهكذا. فعشان أكسب أنا الانتخابات أروح أموت ناس تانية في حتة تانية. مش بس كده، شفنا الديمقراطيات كتير بتحرص على بيع أسلحة لدول تانية عشان المكسب المالي، وهم عارفين الأسلحة دي هتستخدم في إيه. المهم المكسب المالي اللي هيرجع للناس اللي هينتخبوني، أو بتعبير الجنوب أفريقي أندرو باينشتاين لأي حد حبيبي، بس المهم ما نتمسكش. في الموسم الثاني حلمنا نتكلم عن موضوع تجارة السلاح عندهم، وده هيدخلنا لموضوع أكبر اللي هي الجيوش عندنا والشغل بتاع زولتان براني وويليام تايلور، وازاي ان حكم العسكر في كل حتة في العالم وطبعا عندنا متشابه. هنشوفه من جوه عشان نفهم وضعنا، وبعدين نرجع لبره والدعم الخارجي له وتأثيره وأهميته وهكذا. المهم مدخلنا هنا في الموسم الثاني هيكون أن الديمقراطية الحالية في وضعها الحالي وفي أجمل صورها لا تخبرك بأي شيء عما يفعله الحاكم الديمقراطي خارج حدود بلده، حتى لو كان هيبيع سلاح للقتل وإشعال حروب في بلد تاني. ما فعل فينا وما يفعل فينا وفي الآخرين اللي زينا يحدث على ايدين حكام منتخبين ديمقراطيا.
من أقوى القيم اللي بيقدمها لنا النموذج الديمقراطي الليبرالي الاشتراكي هي فكرة الضرائب، مش الجباية، لأن الضرائب دي بقت مشاركة الناس مع بعضها لتحسين حياتها، وبالتالي الحاكم بقى بيسمع كلام دافع الضرائب اللي بيمولوه اللي هم عموم الناس، وتسمع كلمة دافع الضرائب. تاريخيا لما الموديل الحالي بتاع الدولة القومية نشأ كان رأس المال مرتبط بالأرض أو التجارة للسلع الملموسة زراعية أو صناعية، كله سهل يتعد ويتمسك وجوه حدود البلد. ممكن نختلف على مقدار الضرائب وطريقتها، بس أدينا في الموديل ده بنحاول نوصل للعدل بين المواطنين، تمام؟ لكن حاليا ايه رأيكم في الملاذات الضريبية الآمنة والعدالة في الضرائب نفسها على المستوى الدولي؟ لأن حاليا الإدارة بقت في بلد والمصنع في بلد وبنتحاسب ضريبيا في بلد وبنبيع في بلد. مين بيدفع ضرائب وقد ايه؟ والضرائب دي بتروح لمين؟ الموضوع ده مبني على العدل؟ لا حضرتك، دي توازنات قوة ومفاوضات، فما بالك باللي بتعمله الشركات العملاقة، شركات البترول والمعادن مع الدول الفقيرة والحكام المستبدين في الدول اللي زي حالتنا. مش بس كده، ليه سكتنا على سويسرا وانجلترا مثلا لما راح لها مليارات من أموال الشعب الروسي في 20-30 سنة اللي فاتوا على ايدين رجال أعمال فسدة وبمعرفة الحكومات وصندوق النقد الدولي؟ وكمان كلنا عارفين أموال الديكتاتوريين بتوع بلداننا الجميلة في أفريقيا وآسيا يعني بيحطوها فين؟ وأخيرا لما طلع علينا حاجة زي تسريبات بنما وبارادايس كان فيها سياسيين كتير جدا، لكن ابتدينا نسمع في أوروبا إن الملاذات الضريبية ده شيء مش حلو وتهرب من الضريبي. بس ببساطة وبتعبير الراجل ده، الموضوع ده حضرتك جزء من منظومة الرأسمالية الموجودة حاليا، مش جديد. الواحد نفسه في الموسم الثاني نتكلم على World Wide Collective Action عشان نحقق العدل الضريبي لسكان الأرض، مش خيار وفقوس. كمان حتى في الداخل الدول نفسها محتاجين عدالة ضريبية أكتر، لأن يعني الأغنياء بيزيدوا غنى بتعبير وحسابات الفرنسي توماس بيكيتي، ولأن الحرامي والفاسد والديكتاتور بقى يسرق ويخبي فلوسه في بلد تانية ويعيش عادي في بلده ولا كأن حاجة حصلت، وبمعرفة الدول المستضيفة الفلوس دي. وناويين نجيب أمثلة من ناس كتير، مثلا توم بروجيس في أفريقيا، ويلف ونير عن البترول. من أقوى القيم اللي بيقدمها لنا النموذج الديمقراطي الليبرالي الاشتراكي هو استقلال وسائل الإعلام والمساواة السياسية بين الغني والفقير، وإن عضو البرلمان بيعبر عن ناخبيه. بس هي وسائل الإعلام بتعبر عن مين أكتر؟ حتى في الدول الديمقراطية مين المهيمن فيها ثقافيا اكتر من التاني؟ بتعبير الايطالي جرامشي. وفوق ده كمان اكيد حضرتك شفت محللين اجانب في الاعلام يعني عاملين فيها خبراء وشغالين تعميم اخر حلاوه، وهما بيتكلموا عننا بدون علم وبناء على تجارب محدوده، وسياسيين اجانب بينظروا لنا بنظره دونيه من فوق. يعني الشغل بتاع ادوارد سعيد هيكون معانا في الموسم الثاني. مش بس كده، في الموسم الثاني حلمنا نتكلم عن التقارب بين رأس المال والسلطة في الإعلام، مش بس فكرة تصنيع الموافقة ببساطتها مع الأمريكي نعوم تشومسكي وإدوارد هيرمان، لا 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 لا، ده في حاجة أعمق من كده، وإن الدايرة العامة والاتصال بيحصل لها ريفيوداليزيشن بتعبير الألماني هابرماس. وفي أمثلة كتير، ولو دخلنا كمان يعني في صناعة القرار فممكن نلاقي أمريكا مثلا اللي بيصنع أعضاء الكونجرس أقل من 2%، وبالتالي أعضاء الكونجرس بيمثلوا النخبة الغنية دي بالحسبة بتاعت الأمريكي لورنس ليسك. في الموسم الثاني الواحد بيحلم إننا نتكلم عن تزاوج السلطة بالمال. الفكرة إن العوائق اللي اتحطت عشان تحد من قدرة الشر والطمع البشري ما بقتش كفاية، لأن الناس اتطورت، وإحنا برضو لازم نطور العوائق بتاعتنا عشان نصنع التغيير الأحسن. وبنحلم يكون لينا وقفة طويلة جدا مع كيفية صناعة التغيير، وناويين نعرض أفكار مدرسة فرانكفورت في الفلسفة، وبالأخص الألماني ماركوزا والماركسية الفكرية يعني، وده بس كمثال.
وما تخلينا للسؤال من يصنع التغيير وكيف، ونركز على منطقتنا. واحنا بنعمل كده لازم نشوف الطبقات وادوارها عشان نشرح ان مش الفلاسفة ولا المثقفين بس هم اللي بيصنعوا التغيير. دي اوهام للنخبه. انا عارف ده صدمه للاكاديميين كتير يعني، وحط لبعض المشاهدين، بس ده هنجيله على رواق، لان في جزء كبير منهم هدفه التغيير مش الفهم بس. وكمان عشان ناكد على كده ناويين نشاور على الاثيوبي زيرا ياكوب والهندي تشاي نيكيا، عشان نلاقي ان مش جون لوك ولا ميكافيلي ولا الفلاسفه الغربيين دول كانوا اول ناس تنادي بالقيم اللي احنا عارفينها عنهم. لا لا لا، ده المناخ كان له دور اهم، وهو اللي اداهم الشهرة، ومش عشان ما عندناش زيهم ناس زيهم ومفكرين زيهم مش هنتقدم. وده يخلينا تاني نفكر في صناعة التغيير. مش بس كده، واحنا بنتكلم عن من وكيف نصنع التغيير لازم نقول ان للأسف الوعي لوحده مش كفاية، وانك حتى لو وعيت نص الشعب مش سبب كفاية للتغيير. وده هياخدنا لمفهوم القوة ووضعها حاليا، والكلام بتاع الفنزويلي موسيس نايم والامريكي جين شارب، وافكار المثقف العضوي والبنى التحتيه والفوقيه وهكذا. احنا بنحلم نركز على كيف نصنع التغيير بجد. محاوله الاجابه، احنا ما عندناش الاجابه الكامله على فكره، بس واحنا بنعمل كده لازم هنعدي على تجربه امريكا الجنوبيه من اولها، والشغل بجيري دافيلا وادوارد جالينو وهال فايتسمان. من أقوى القيم اللي بيقدمها لنا النموذج الديمقراطي الليبرالي الاشتراكي للدولة القومية هو محاولة العدالة في التوزيع مع تكافؤ الفرص لكل الناس. لكن كلمني عن التغيرات المناخية والاحتباس الحراري والبترول والغاز اللي في قاع البحر. في موضوع المناخ ده الاتفاقيات الحالية غير ملزمة لأي حد، مش بس كده، اللي بيتحكم فيها مجموعة ضيقة وباقي البشر مش معانا أصلا، ولا كأنهم معانا في نفس الكوكب. يعني في ناس بتقول يعني لو الحكاية مكملة كده الأغنياء ممكن يستمتعوا بمناخ ومصادر أفضل وأنقى على حساب الفقراء. في أحد السيناريوهات بتاعت بيتر فريس، له سيناريوهات كده ناويين نتكلم عليها. بس كده لو حطيت فكرة الدولة القومية اللي حدودها مرسومة تخيلية في بالك، مين اللي قالك إن الغاز أو البترول بتاع مجموعة الناس دي مش بتاع مجموعة الناس دي؟ العدل بين البشر؟ لا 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 خالص. حضرتك دي اتفاقيات ثنائية يغلب عليها القوة وفرض الأمر الواقع بعيدا عن عدالة التوزيع للبشر. وجزء كبير من الحدود الحالية ده فرض في لحظة تاريخية معينة، والموضوع والله أبعد من إن سكان الخليج عندهم بترول فيدوا اللي ما عندهمش. لا لا لا، ده تبسيط مخل لمشكلة ليها أبعاد عالمية. في الموسم الثاني حلمنا نقد الوضع الحالي والبحث عن حل أفضل، ونفكر في عدالة التوزيع بين البشر. الموسم الثاني الواحد بيحلم انه ينقذ الوضع الحالي ونبحث سوا عن حل افضل، ونفكر في عدالة التوزيع بين البشر، بس اكيد مش عدالة التوزيع بالصورة السوفيتية القحة، لا، عدالة التوزيع بتاع جون رولز، بس عابرة للحدود التخيلية للدولة القومية، حدود مصطنعة واللي جواها تخيلوا نفسهم جماعة واحدة بتعبير بنديكت أندرسون. ده يعني ناهيك ان معظم الحدود الحالية اتفرضت على الناس، ودلوقتي الشعبوية بتحاول استخدام الحدود بس بطريقة تانية، والكلام على المهاجرين يعني وكده. طبعا في ناس دلوقتي هتقول لي يعني انت عايز ايه؟ انت عايز حكومة عالمية وكده ومتضايق من موضوع الدولة القومية والحدود والدولة، وهو ده نقدك؟ وشكلك كده كوزموبوليتاني واناركي وعايز الحكومة العالمية. لا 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 لا، اكيد هنتكلم عن موضوع الحكومة العالمية ده ونظهر مشاكله، والناس اللي بتقول ان ده مش حل لأي مشكلة ده نقلها بس المستوى تاني، ده ناهيك عن صعوبة فكرة الانتماء الكوزموبوليتاني بتاع الانجليزي الغاني كوامي أبية. وموضوع الدولة القومية ده اللي احنا اتكلمنا عنه في الحلقة الثامنة والتاسعة في الموسم الأول كفتح كلام كده، يعني في الموسم الثاني نفسنا نسأل عن رأيك في الحدود اللي حوالين سبتة في المغرب. طيب استفتاء حق تقرير المصير في السودان، واستقلال كاتالونيا في اسبانيا، والاعتراف بأبخازيا و من الآخر ايه هو الحد الفاصل بين تقرير المصير ووحدة أراضي دولة معينة؟ عشان اللي بيحصل دلوقتي ملوش أي علاقة بالعدل، يعني الحكاية حسب توازنات القوة. ففجأة
يقول لك لازم هنا نعمل استفتاء تقرير مصير ويحصل انفصال، وفجأة يقول لك لا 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 دول انفصاليين واحنا مع وحدة أراضي البلد دي. على أي أساس؟ طب مين اللي بيحدد أو حدد الحدود دي أصلا؟ وده يرجعنا تاني لفكرة الحدود والسيادة والدولة كمفاهيم محتاجة يتبص عليها وتتراجع عشان تتعامل بعد، او نعاملها معاملة الانتماءات الاولية. وارجوك قبل ما تقول لي انت عايز خلافة بقى وما تلفش وتدور علينا، لو سمحت فرق بين مفهوم الامبراطورية والدولة الحديثة، وشوف انت بتصنف الخلافة ازاي، هل هي حاجة فيهم ولا هي حاجة مختلفة خالص؟ والخلافة والجامعة الإسلامية والحاجات دي، لأن هنا في مأزق لتعريف الدولة عندنا. لأن بعض الإسلاميين، وأنا بقول بعض، مفهومهم عن الدولة هو سلطة تسيطر على أرض وتخضع من فيها في غالب الأحيان بالقوة، وحدودها متحركة بالجيوش، ولا علاقة بين انتماءات وتوجهات وأفكار الحاكم وسكان الأرض المسيطر عليه، وهي الصورة الإمبراطورية للدولة حتى وإن افترضت عدل حكامها. وفي المفهوم الحديث للدولة اللي بعض الاشتراكيين والليبراليين، وبقول بعض، شايفينه النهاية الحداثية المثلى، اللي هو المفهوم اللي اتطور من الفكر بتاع الألماني ماكس فيبر بتاع الدولة كمنظومة محتكرة للعنف الشرعي في منطقة محددة سلفا باعتراف متبادل بالسيادة، وتلك الدولة تمثل وتعبر عن سكانها ثقافيا وسياسيا بصورة متساوية مهما اختلفوا عرقيا ودينيا ولغويا. احنا بقى حضرتك عايزين نطلع قدام مش نرجع لورا، لان موضوع الامبراطوريات والفتح الحربي ده ماضي وتاريخ وله مشاكل كتير، وموضوع الدولة الحديثة ده حاضر ومشاكله بتكتر حاليا. الموضوع بتاع الدولة وتطورها ده موضوع طويل، وناويين نبدأه بالكلام بتاع جون مايكل توايت وأدريان والدريك في عرضهم للثورة الرابعة لمفهوم الدولة. وعشان الموضوع طويل لازم نعدي على الشغل بتاع هنري كيسنجر، صامويل هانتنجتون بتاع الثقافات والمنظومات وهكذا، ونعرض كمان برضو النموذج الديمقراطي الليبرالي بتاع الدولة القومية، وإن هو مش النهاية والكلام بتاع فوكوياما وكده. يعني كل ده بنحلم نتكلم عنه في الموسم الثاني. وكمان بنحلم يكون معانا مفهوم الدولة عند بعض الماركسيين، اللي هو الدولة أداة في إيد طبقة معينة ولازم نعبرها بتقارب العمال في العالم كله. وبعدين نشوف تفرعاته مع نيكولاس بولاتس وبوب جيسوب، لأن الناس حاليا بتفرق بين الحكم والدولة والسلطة. إيه؟ بقول لك موضوع كبير. أما موضوع السياسة الإسلامية والخلافة والبيعة والمواضيع دي، فسواء أنت ملحد أو ما بتقومش من على سجادة الصلاة، الموضوع أكيد أكبر من مفهوم الحدود والخمر والربا والكلام ده حاجات بس الاستهلاك المحلي والتلفزيون. لو أنت من دول أو من دول يبقى بقى استنانا في أحلام الموسم الثالث مش الثاني، لما نتكلم عن الموضوع ده بقى برواقة ونشوف السياسة الإسلامية. يعني تصبيره كده عشان لو انت مستعجل ومش هتقدر تستنانا في الموسم الثالث، واحنا لسه بنتكلم عن احلام الموسم الثالث. فيعني في مدرسه بتاعت ان الديمقراطيه والانتخابات والكلام بتاعهم ده موجود في الاسلام باختلافات، وده ممكن تلاقي الشغل بتاع فهمي هويدي، محمد العبد الكريم كمثال سريع. وفي مدرسه تنقد بقى السياسه عندهم وتقول احنا عندنا شغل تاني خالص، وده ممكن تلاقي شغله كنقد شغل بتاع وائل حلاق مثلا، او محاولة بناء شغلة بتاع هبة رؤوف عزت، بس مش الشغل المشهور بتاعها. يعني بص على موضوع الأمة السياسية والعمران والتقوى والمعمورة والفطرة وهكذا يعني. بس طبعا ولا ده ولا ده الحدوته كلها، دي مداخل بس سريعه وتصبيره ليك حاجه تبقى تقرا فيها يعني بس لو قدرنا نوصل لموسم ثالث هنبقى نخش في المواضيع دي بقى بالتفصيل. المهم احنا في الموسم الثاني بنحلم نركز على مفهوم الدوله والسياده والسلطه والحدود وفكره الاستثناء في عالمنا المعاصر. وطبعا لازم هنعدي على الشغل بتاع الفرنسي ميشيل فوكو والايطالي اجامبن والالماني كارل شميت. وطالما في دوله لازم هنبص او عايزين نعمل حاجه تانية، لازم هنبص على تعريف الهويه والانتماء في عالمنا المعاصر. يعني عشان بس خد النكته دي بتاع سلوفيني سلافوي جيجيك عشان توريك ان حتى في اوروبا الموضوع ده مش بالسهوله دي يعني، فما بالك عندنا احنا. I'm sorry if I repeat my old joke, but it's so true about the divisions of Europe that you said. You know, this is the Slovene nationalism. We are Middle Europa, Croatia,
Balkan begins. Croats will tell you no, we are still Europe. Serb Orthodoxy is Balkan. Serb will tell you no, we are Christianity, Europe. Albanians are really. Austrians will tell you no, Slavs are Balkan, we are civilization. Germans will tell you no, Austria, Hungarian Empire, already barbarian. French will tell you there is something dark, barbarian about Germany. And finally, I prefer the British position. All Europe is big Balkan with Brussels, New Constantinople, and ولما هنيجي نتكلم عن الاقتصاد في الموسم الثاني زي ما بنحلم، طبعا بعد ما نقول المنجزات وحجم الانتاج وتنوعه اللي زاد كتير جدا، لازم هنقف شوية كتير عما تفعله الشركات العالمية بالدول الفقيرة، وإن مفهوم السيادة بدأ يتآكل بصورة أكتر بكتير عند الفقراء. وهنتكلم عن قيم الاستهلاك والشغل بتاع السيولة في الحتة دي والبولندي زيغموند باومان، وطبعا هننتقد الرأسمالية المتوحشة والنيوليبرالية وانعكاساتها على الحياة كلها بكلام زي بتاع الإنجليزي ديفيد هارفي والكوري الجنوبي ها جاو تشينغ والكنديان نعومي كلاين. انا مش بعد لك اسماء وخلاص، كل واحد من دول له شغله وانتقاداته وهكذا. لو قدرنا نعمل موسم تاني هنتكلم عن الناس دي كلها، بس الاهم من ده بقى انا ناوي اعرض الشغل بتاع عصرنا اللي فيه استشراف المستقبل. مثلا الشغل بتاع الامريكي جيرمي رايفكن بتاع الزيرو مارجنال كوست وتاثيره، وافكار الانجليزي بول ميسون. يعني الفكره ان مع وصول تكلفه الانتاج لقيمة أقرب للصفر عن طريق الاوتوميشن والإنترنت والذكاء الاصطناعي وهكذا، الحدوتة كلها بتتغير. واعتمادا على الكلام بتاع ماركس اللي مش مشهور اللي هو فراجمنت اوف ماشين اللي بينه أنطونيو نيجري، هيؤدي ده لانهيار الرأسمالية اللي نعرفها. ومش شرط على فكرة ده شيء حلو أو وحش. المهم الموضوع ده له أبعاد احنا عايشينها دلوقتي ولسه كمان هتزيد وهتغير بنية الاقتصاد. فطالما احنا بنحاول نبص نستشرف المستقبل يبقى نركز على ده أكتر. فاحنا في الموسم الثاني نفسنا نشوف انعكاسات ده ايه. عشان اديك مثال سريع، يعني مع التقدم لما نكون قادرين على انتاج كل الحاجات كل احتياجات الناس كبشر، بس مش محتاجين اصلا نشغل الناس دي كلها، ما هو كل حاجه بقى بذكاء اصطناعي، هنعمل ايه؟ فلازم مثلا هنعرض الافكار بتاعت الهولندي رودجر بيرخمان والانجليزي كي ستاندينج وفكره اليونيفرسال بيزك انكم، وان كل بني ادم ياخد مرتب بغض النظر عن انه اشتغل او ما اشتغلش. وهل هو يونيفرسال فعلا ولحد فين؟ ونعيد تعريف فكره العمل موضوع الاقتصاد الواحد بيحلم ان يكون له وقفه طويله وله اجزاء كتير، لان للاسف في ناس عندنا بتركز بس على الشغل بتاع الامريكي جون بيركنز واللي هو يعني اغتيال اقتصاد الدول عن قصد، وتفتكر ان دي الحكايه كلها، مع ان في زوايا تانية ليها علاقه بالفشل مع حسن النيه، لخطأ في المنظومه نفسها واخطاء صندوق الدولي يعني، والشغل بتاع عم جوزيف. وعشان نتكلم في الاقتصاد لازم طبعا نبدأ من أول ريكاردو وميلتون فريدمان وفريدريك هايك وجون مينر كينز والعيال بتاعت شيكاغو وهكذا، على اختلاف أفكارهم بمميزاتهم وعيوبهم. وتاني أنا مش بعدلك هنا أسماء وخلاص، كل واحد له شغله، والكتب والفيديوهات هتلاقيها في التعليقات تحت. لو ما قدرناش نعمل موسم تاني يبقى شد حيلك واقرا. واللي ناويين نعمله في الموسم الثاني هو النقد السياسي، واحنا بندور على حلول سياسية على الأرض. وبما اننا في منطقتنا الجميلة محشورين بين مطرقة الاستبداد وسندان التدخل الخارجي، ففي الموسم الأول اتكلمنا عن الاستبداد من جوه، وفي الموسم الثاني هيكون على اللي جاي من بره، عشان نشوف ان جزء من معاناتنا جزء منه ما احناش السبب فيه. وقبل ما ننقد السياسة عندهم وحتى الليبرالية الاشتراكية الاجتماعية بتاعة السويد والنرويج في أجمل صورها، فما بالك أمريكا يعني مثلا. قبل ما نعمل كده لازم ما ننساش إنه موديل على الأرض وموجود ونجح، مش مجرد شعارات أو نوستالجيا تاريخية عن الزمن اللي كان. ولو سألت ملايين من الناس في العالم كله تحب تعيش فين، هيقول لك في السويد والنرويج. فما ينفعش اقعد انا واقول لك دول فشلة، لا هم احسن مننا حاليا. وحضرتك مش بس ناس كتير بتحلم تقلدهم وتعيش عندهم، لا ده حتى وسيلة التواصل بيننا وكتير من الحاجات اللي حوالينا من منجزاتهم. ولكن نقدنا هنا مبني على ان الموديل ده حتى لو هو في الداخل ممتاز، لكنه له مشاكل خارجية في بنيته نفسها
مؤثرة علينا، وكمان في المستقبل القريب في عقبات ومشاكل بتواجه الموديل ده نفسه من جوه، وبالتالي إصلاحه ده في مصلحتنا وفي مصلحتهم. وعشان مشاكله مأثرة على المواطن البرازيلي والتايلاندي والنيجيري والعراقي والمغربي و بس بدرجات مختلفة، فإصلاحه أو حتى تغييره مهم لينا كبشر كلنا. طبعا انت كده اتلخبطت. ايوه انا عارف الحلقة دي معمولة مكثفة وفيها اسماء كتير ومصادر كتير. حد هنا يقول لك ما تلخص يا عم وتقول لنا الزتونة، وكمان قول لنا بقى انت اسلامي ولا اشتراكي ولا ليبرالي ولا علماني ولا اناركي ولا زايجست ولا كوزموبوليتاني ولا ايه؟ لو كان عندي إجابة قاطعة كنت قلتها لك من الأول، ولو كان عندي الحل كامل كنت قلته لك من الأول يعني. وبصراحة كمان اللي بنعتمد عليهم في البرنامج واشتغلوا معانا سواء بأجر أو تطوعا منهم حبا في البرنامج، سواء كتبنا أساميهم أو فضلوا يخبوها، دول ناس من أطياف مختلفة، وهم كمان معظمهم على السوشيال ميديا مش باللي بيتكلموا كتير حتى، وبالتالي مش مهم الأشخاص وما تركزش قوي مع الأشخاص، مهم الأفكار. الشيء الوحيد اللي أنا متأكد منه إن الحل بيبدأ إننا نشتغل سوا، لأن مش بس الدنيا في مرحلة تحول، ده احنا واقعين في مزنق تاريخي ثقافي ديني جغرافي في المنطقة بتاعتنا. واحنا صغيرين علمونا ان التغيير بيجي لما كل واحد يبدأ بنفسه سواء اخلاقيا او دينيا يعني. ولما كبرنا شوية قالوا لنا لا مشاكلنا هتتحل لما نحرر القدس. بس بعد كده اكتشفنا ان الحل بجد بيبدأ من تحرير القاهرة من الاستبداد. وبعد كده ظهر لنا ان عشان ده يتم، وفي الغالب قبليه اصلا، ان لازم يتم تحرير الرياض وبغداد والرباط وطرابلس والجزائر ودمشق و لان هم واقعين في نفس الحفرة اللي احنا فيها، حتى لو اختلفت الاعراض، حتى لو الشعوب وحكام المنطقة دي مش طايقين بعضهم. على فكرة مش عشان العروبة والشعارات الفارغة دي، لا، سكان المنطقة دول كلهم في نفس الحفرة. ولما ابتدينا فعلا بقى ندور على الحل ونحاول نخرج من الحفرة والاستبداد اكتشفنا ان في الحفرة دي معانا ناس تانية من شتى بقاع الارض، وان كله مربوط ببعضه في عصرنا، والحدوتة اصعب مما تتخيل، وان احنا محشورين مع مجموعة كبيرة جدا من البشر بين مطرقة الاستبداد وسندان التدخل الخارجي، وحنفضل محشورين لو مدورناش على حل سوا مع بعض بدون استعلاء. لو كانت دي هي الحلقة الأخيرة فاسمحوا لنا يعني بكلمة نختم بيها. إن لم نستطع أن نخفف أعباء ومآسي سكان تلك المنطقة من العالم لضعف قدرتنا وهواننا على الحكام داخليا وخارجيا، فعلى الأقل لم نصمت على أفعالهم، على أمل أن يكون ما قدمناه كالشمعة التي ترشد من أراد التغيير لشمعة أخرى. وإن انطفأت تلك الشمعة دون ذلك فليكن هذا البرنامج مشاركة منا، بل تسديد دين في رقبتنا لكل من عذب وأصيب وسجن وقتل وهو يحلم بربيع حقيقي لسكان تلك المنطقة من المغرب للبحرين. وحتى يتحقق ذلك الحلم طيب الله أوقاتكم بالعيش والحرية والعدالة الاجتماعية.